بكل صراحة السيد الوزير، احنا دولة إسلامية، والمبادئ ديال الإسلام كتبني على أن الدولة كتهتم أول ما كتهتم بالضعفاء والفقراء والمحتاجين. وسيدنا عمر كان كيقول لكرشو ملي كتبدا تغرغر: غرغري أو لا تغرغري فلن تذوقي سمنا ولا زيتا حتى يشبع فقراء المسلمين أو ضراري المسلمين. فباش تهتموا بالوزراء السابقين مزيان، ولكن خص أولا وقبل كل شيء تهتموا بعموم المواطنين الذين ليس عندهم شيء. أما الوزراء السابقون في الغالب يتدبرون شؤونهم، في الغالب كاين فيهم ناس شرفاء اللي ما تيرضاوش يمدوا يديهم. أنا ما جيتش الإخوان للدولة باش أتسلل لواذا مع الحيط وندي معايا شي حاجة، نلحس شي لحسة في الحيط وندوز. ما جيتش لهذا الشيء، أنا ما محتاجش، الحمد لله. أنا إنسان بسيط كنعيش بطريقة بسيطة ومستعد نبقى هكذا حتى نلقى الله فرحان، ما عندي حتى مشكل. لاش جينا؟ واش جينا باش نحلوا مشاكلنا ولا باش نحلوا مشاكل الدولة والمجتمع؟ نحلوا حنا شوية المشاكل ديالنا وتحسن الحالة ديالنا المادية، ما فيها باس، ما فيها باس، الحمد لله. وكون هاد الفلوس اللي كتعطيوني ما كانوش قاديني غنمشي في حالي، ما نخدمش معكم، بيني وبينكم. سمعنا 9 المليون قلنا 9 المليون، سمعنا 13 المليون قلنا 13 المليون، راه ما هي لا 9 لا 13، هي 7. صافي. وتابعين عبد الاله بن كيران على التقاعد عطاه له جلاله الملك. وغنقول لكم واحد القضيه، جلاله الملك الله يخلف عليه، ولكن والله انا الا باقي كنتسالكم، ياك المغاربه كتسمعوني، والله داك الشيء اللي درت لكم ما قادين تخلصوه ليا.